دونك هنايا غادي نديرو التطبيق ديال التحليل الكهربائي دونك ليكتروليز دو سوليسيون دو كلور دو صوديوم Na+CN- التحليل الكهربائي لمحلول Na+CN-. Pour cela خدينا واحد لو تيوب en U دونك هذا تيوب en U. Bien sûr lorsque je parle de l'électrolyse première des choses اللي خصني نحطها ضرورة c'est un générateur. L'électrolyse de quoi؟ ملي كتقول l'électrolyse خص générateur. l'électrolyse ديال من ديال هاد لا سوليسيون اللي هي Na+CN. دونك درنا ان تيوب en U. هاد هنا عندك الالكترود سمينا هاد الالكترود A, هاد الالكترود سميناه B. La solution اللي هي Na+CN-, n'oublions pas, mais puisque c'est une solution, c'est-à-dire هذا الملح NaCl دايب في الماء. دونك خصنا الماء H2O. دونك لي كوبل ميز اون جو هنايا لي كوبل اللي ممكن انهم حيت ما تنساوش بلي مين كتقول الالكتروليز c'est-à-dire quel genre de réaction oxydo réduction. دونك هذا Cn- c'est un réducteur. Donc le couple ديالو هو Cl2Cn-. Na+ c'est un oxydant, Na+Na. H2O. H2O il peut jouer le rôle d'un oxydant et d'un réducteur. Donc يقدر يكون réducteur ها هو H2O O2 H2O ويقدر يكون oxydant H2O H2. دونك هنايا لي كوبل ميز اون جو عندي ربعة ديال لي كوبل. هذا الاول الزوج الثالث الرابع. دونك ماشي تسمع تحليل الكهربائي اللي محلول. ملي كتقول محلول هاد الجمله هاد الكلمه هادي راه مهمه جدا. التلميذ يقرا هادي Na+CN- هاد المحلول نسيته ما بلا محلول سيتادير هذا في الماء والماء حتى هو كاين. دونك خصني ناخذو بعين الاعتبار. سيتادير ديما في الالكتروليز الا قالوا لي زيسبيس شيميك بريزون في لا سوليسيون الانواع الكيميائيه اللي كاينه في لا سوليسيون في الاول شكون هما المحلول. بيان سور غتشوف الايونات اللي عندك اللي دابوا اللي راهم دايبين فين في المحلول سيتادير فاش دايبين هادشي في الماء. دونك خصك تزيدهم ديما متنساش. دونك هادو بالنسبه للمزدوجات اللي عندنا. دونك في لا رياكسيون كاسكون فا اوبسيرفي نلاحظ تصاعد غاز Cl2 عند احد الالكترودين. دونك on aura l'apparition d'un gaz Cl2 près de l'un des électrodes. l'une des électrodes bien sûr. دونك نلاحظ تصاعد غاز H2 عند الالكترود الاخر. يعني غادي on va observer près de l'autre électrode on aura l'observation ديال واحد لو غاز اللي هو H2 اللي ديهيدروجين. دونك اي بيان سور هنا هاد حدا بي غادي يكون عندك وسط قاعدي كنميزوه كنبرزوه باستعمال احد الكواشف الملونه اليونجي اللي كيعطينا واحد اللون وردي اللي كيكون كيميز ايونات H- بجوار الالكترود بي. دونك يعني هنايا بجوار الالكترود بي الوسط غادي يكون قاعدي. دونك هذه جمله مهمه جدا. هذه راني كتبتها انا بالازرق ديفيرون غاي باسكو هذه اللي تري انتريسونط هاد لا فراز. دونك تكون ايونات H- الا قال لك اودي بلي عندك وسط قاعدي حدا واحد الالكترود وسط قاعدي يتميز بوجود ايونات ماذا H-. دونك هذه لا سيتوياسيون اللي عندنا هاد لا سيتوياسيون قال لك اودي بلي درنا غادي نديرو الالكتروليز يعني اون فا فورسي لا رياكسيون بين لا رياكسيون ديال من ديال هاد Na+ ديال هاد لا سوليسيون اللي هي Na+CN ديال هاد لا سوليسيون. اون فا فورسي اون رياكسيون bien sûr en utilisant le générateur. Donc les questions qui se posent. Première question. Les espèces chimiques présentes dans la solution. شنو هما الانواع الكيميائيه المتواجده في المحلول؟ غادي تقول اودي في بدايه التفاعل bien sûr بدايه ديال التفاعل. اشنو عندي في بدايه التفاعل؟ عندي Cl-, عندي Na+ وعندي H2O. هذا السؤال الاول اللي ممكن يتطرح لك. شنو هما الانواع الكيميائيه اللي ممكن انك اللي كاينه الموجوده في وسط هاد لا سوليسيون. دونك الانواع هما هذا والماء. N'oublions pas que le mât il peut jouer le rôle d'un oxydant et d'un réducteur à la fois. ياك دونك هذا première question. دونك غادي نمحي هذيك لا غادي نخلي هذه هنايا on va répondre على دي كيسيون. دونك première question هو هذه الانواع الكيميائيه اللي حنا جاوبنا عليها اورالمون. ها هما الانواع الكيميائيه هما هادو ثلاثه. دوزيام كيسيون. شنو هي دوزيام كيسيون اللي ممكن تطرح لينا؟ دوزيام كيسيون اللي تطرح لينا عطينا شنو هما بلوتو on a oublié les électrodes. Donc Cn-, Na+, H2O ou les électrodes de graphite. Même si هاد les électrodes المهم حنا هو قال لك شنو هي الانواع الكيميائيه الموجوده خصك ديكلاريهم حتى هما. Les espèces chimiques présentes هما نديكلاريهم.
الكترودين من الجرافيت، لي دوز الكترود دو جرافيت ياك. واخا هادو ما داخلينش في التفاعل، ولكن قال لك شنو هما اللي كاينين. دونك اللي كاين هذا وهذا وهذا ولي زالكترون. Deuxièmement, quelles sont les réactions mises en jeu possibles. Les réactions possibles. شكون هما الانواع الكيميائيه الممكنه اللي ممكن انها توقع حدا هاد الالكترود A وحدا هاد الالكترود B. دونك الانواع الكيميائيه بلوتو التفاعلات الكيميائيه اللي ممكن انها توقع حدا الالكترود A ولا الالكترود B. دونك غادي نبداو. هاد الالكترود A lié le pôle positif lié au pôle positif du générateur مرتبط بالقطب الموجب للمولد اللي lié au pôle positif du générateur c'est-à-dire مرتبط بالقطب الموجب للمولد. حنا كنعرفوا بلي الالكترود المرتبط بالقطب الموجب للمولد يعني lié au pôle positif du générateur c'est l'anode. قلنا الالكترود المرتبط بالقطب الموجب للمولد دونك الالكترود المرتبط بالقطب الموجب للمولد lié au pôle positif كيتسمى الانود. ملي كتقول انود cela veut dire accède. Donc l'électrode lié au pôle positif de l'électrode c'est l'anode. Lorsque je dis l'anode, donc A, هو اللي مرتبط donc A, هذا il représente l'anode. Près de l'anode, on aura une oxydation. Donc غادي نولي نشوف هاد لي زيليمون شيميك اللي عندي هنايا شكون هما اللي ممكن يديروا اون اوكسيداسيون. بعدا برومييرمون غادي نولي لهاد لي كوب شكون هما لي رياكتيف. ملي كنقول هنا H2O H2 شكون اللي قلنا عندنا لي سبيس شيميك اللي كاين في الاول هو H2O دونك هذا سي ان رياكتيف. نأثر عليه ندور عليه. في لو دوزيام كوب O2 H2O H2O c'est un réactif ها هو. Na plus Na هذا c'est un réactif. Cl2 Cl- هذا c'est un réactif. Donc هادو دي réactifs. هذا Cl- c'est un réactif هذا un réactif هذا aussi هذا aussi. Donc هاد لي رياكتيف اللي عندي انا باغي نشوف هاد لي رياكتيف اللي عندي. بروميير هاد Cl- دونك هادشي اللي غادي ديرو نتا اللي كيفاش غادي تفكر باش تعرف تجاوب على هاد لو جون دو كيسيون. انا قلت لك كتب لي لي رياكسيون بوسيبل بري دو لانود. انت كتجي كتلقى عندك 4 تاع لي كوب واش غتكتب لي 4 تاع لي رياكسيون ما معناتش تكتب لي مثلا Cl2 تعطيني Cl- تقول لي Cl2 est un réactif وعطاني Cl- واش هذا فري لي فو ما كاينش. راه سولناك في الاول قلنا لك كيل سون لي سبيس شيميك بريزون شكون هما الانواع الكيميائيه اللي كاينه. اللي كاين هو هذا كاين هذا كاين هذا كاين هذا. دونك غادي تقول اودي هاد Cl- est un réactif. Cl- réactif الا تفاعل الا وقعت له لا رياكسيون غادي يعطيني Cl2. Cl- يعطيك Cl2 Cl2 est un oxydant دونك هذه اوكسيداسيون. دونك هذه اوكسيداسيون. نمشيو لهذا في هذا لو كوب Na بلس Na شكون اللي عندك رياكتيف انت شكون اللي عندك كاين في الاول Na بلس. دونك Na بلس هو اللي غادي يعطيني Na. الا Na بلس عطاني Na لو برودوي تاع ريدكتور سيتادير هذه كتسمى ريدكسيون. دونك ركزوا معايا في هذا لو باراغراف باسكو هي لا بلوز امبورطونط. نمشيو لهذا O2 H2O O2 H2O قلنا H2O هو لو رياكتيف حنا عطرنا عليه. H2O رياكتيف شنو غادي يعطيك O2 c'est-à-dire le produit est un oxydant donc غادي غتسمى oxydation. H2O تعطيك H2 produit est un réducteur donc هذه c'est une réduction. اختزال هذه اكسده هذا اختزال هذه اكسده. دونك كنلاحظ بلي دو كوبل كيقدروا يديروا اكسده يدخلوا في تفاعل اكسده ودو كوبل غادي يدخلوا في تفاعل اختزال. حنا بغينا لا نود اوكسيداسيون دونك نمشيو للاكسده. ملي كتقول الاكسده هذه Cl- عطاتني Cl2. قلنا عطيونا لي رياكسيون بوسيبل ماشي لي رياكسيون اللي وقعوا لي رياكسيون اللي بوسيبل انهم يوقعوا. دونك Cl- Cl2 دونك هنا 2 باسكو عندي 2 atomes de chlore هنا 2 seulement on ajoute les électrons près de l'oxydant donc 2 électrons c'est une oxydation. Deuxième équation اللي ممكن توقع لنا هي هذه H2O
O2 ياك. دونك عندي هنا أكسجين واحد هنا جوج، on peut multiplier par 1,5 هنا. Donc on a oxygène واحد. Pour équilibrer l'hydrogène, on ajoute H+. Donc on a 2H+. 2H+, parce qu'on a 2 hydrogènes. Et bien sûr, on ajoute les électrons. On dit qu'il y a 2+, il y a 0, 0. Donc la charge, on ajoute 2 électrons près de l'oxydant. Donc on dit 2 réactions possibles. هذه possible توقع، هذه possible توقع. Près de quoi? Près de l'anode. On a 2 réactions possibles près de l'anode. C'est clair? Donc نمشيو l'électrode B. l'électrode B مرتبط بالقطب السالب للمولد. الإلكترود المرتبط بالقطب السالب للمولد يسمى كاثودا. ملي كتقول كاثود اختزال. Donc c'est-à-dire هاد B, l'électrode B, c'est la cathode. ملي كتقول كاثود c'est-à-dire réduction. اختزال. غادي نوليو لي كوبل ديالنا، سالينا مع هذا ومع هذا، نديرو اوكسيداسيون. غادي نوليو نديرو ريدكسيون. Na+ تعطيني Na réduction. Donc première équation possible, Na+ تعطيني Na. Produit réducteur, donc c'est une réduction. Et j'ajoute un électron. Deuxième équation, demi-équation, H2O. H2O تعطيني O2. C'est bon? Donc H2O تعطيني O2. Plutôt, H2O il nous donne H2, une réduction. On va équilibrer l'équation. On a H2O, on a H2. Bien, hydrogène. On a l'oxygène. D'abord, قلت لكم قبيله قالوا لنا واحد المعطى، قال لك اودي باللي près de l'électrode B il y aura l'apparition de H-, حيت le milieu est basique. Donc il كانت عندك une réaction اللي واقع فيها H2O H2 le milieu basique. C'est-à-dire pour équilibrer l'oxygène, on va l'équilibrer par quoi? علاش هو عطاك هاد لو دوني؟ علاش عطاك هاد الدوني؟ علاش عطاك هاد المعطى؟ قال لك اودي milieu basique. Milieu basique l'existence de H- كتخليك توازن H2 سميتو هاد الاكسجين هذا اللي ما عنديش هنا غادي نوازنو باش بداكشي اللي عندي. شنو عندنا تما؟ قال لك عندنا H-. دونك غادي نزيد هنا H-. C'est bon? Donc on va équilibrer l'équation, on va multiplier H2, je vais la multiplier par 1,5. Donc ها هي هنايا 1,5. دونك شحال عندك هنا ديال الهيدروجين؟ واحد، هنا واحد زائد واحد جوج، هنا جوج. دونك ملي كتقول 1,5 ما كتقولش 1,5 موليكول، نص تاع لا موليكول، لا، حنا on parle de mol. On parle de mol et non pas des molécules. On parle de mol, donc 1,5 mol. Donc هنا عندك l'hydrogène, 2 hydrogènes, l'oxygène, c'est l'oxygène. On va ajouter combien d'électrons? On a -1, donc on va ajouter un électron près de l'oxyde. Donc les deux équations possibles près de la cathode, donc près de la cathode, près de l'anode, donc on a deux réactions possibles. Deux réactions possibles près de la cathode, deux réactions près de l'anode. جوج. Donc شكون هما les réactions اللي vraiment وقعوا حدا الكاثود ووقعوا حدا l'anode؟ Les réactions prépondérantes. شكون هما les réactions اللي vraiment وقعوا لنا تما في وسط حدا الانود وحدا الكاثود؟ حنا قلنا جوج. دونك هنا عندنا قلنا عندنا دو رياكسيون بوسيبل بري دو لانود. جوج ديال التفاعلات اللي ممكن انها توقع حدا الانود. ها هما Cl- يعطيك Cl2 ولا H2O يعطيك O2. علاش؟ عندنا Cl- رياكتيف، هذا رياكتيف، دونك عندنا دو بوسيبيليتي، سوا هادي سوا هادي. منتنساوش بلي الانود مرتبط بالقطب الموجب للمولد. نمشيو لهيه الكاثود. بخي دو لا كاثود اللي مرتبط بالقطب السالب للمولد، عاود ممكن يوقعوا لنا دو رياكسيون، سواء Na+ تعطيني Na ولا H2O تعطيني H2. دونك سوا هادي ممكن توقع ولا هادي ممكن توقع. دونك عندي جوج حدا الكاثود وجوج حدا الانود، ماشي ديما جوج. بوسيبل انني نعطيك دي كوبل، مثلا نعطيك ان اكزرسيس فيه دي كوبل، نعطيك 4 تاع لي كوبل، 3 يكونوا انود وواحد يكون كاثود.
يعني 3 اكسده واحد اختزال، ولا العكس، ولا جوج. فهمنا؟ دونك ماشي يبقى صاحب لك بلي ما تعطيوك دي كوبل بحال هكا ديما جوج انود كاتود، لا يقدر ما تعطيوك دو كوبل، غير دو كوبل، وحده انود وحده كاتود ديريكت. ما يقدروا يعطوك 3 كوبل، انت غتختار فيهم شكون. دونك هذا ان اكزامبل. دونك كيفاش غادي ندير نعرف انا شكون هما لي رياكسيون اللي فريمون وقعوا، التفاعلات التي تحدث بجوار الالكترون، شكون هما لي رياكسيون بريبونديرونت بري دي دو الكترون، شكون هما اللي وقعوا. دونك كيفاش غندير نعرف هادشي؟ كنعرفو انطلاقا سولون لي دوني دو ليكزارسيس. شكون كيعطيني ليكزارسيس؟ شنو قال لك في ليكزارسيس هنايا؟ قال لك اودي بلي بخي دو لا نوت لاحظنا بلي تكون واحد الغاز، يو لاباريسيون دان غاز. ملي كتقول غاز كاين هذا وكاين هذا. لاباريسيون دان غاز، هذا الغاز سي ان غاز توكسيك. هما قالوا لنا كاع شكون هو السي ال 2. دونك الا قال لك ان غاز توكسيك وانت عندك دو غاز، هنا سي ال 2 او 2 غاز توكسيك، نو. دونك الكل اللي بقى لك سي ال 2. دونك لا رياكسيون اللي وقعت بخي دو لانود هي هاد لا دومي ايكواسيون. دونك الاولى التي تحدث بجوار الانود بخي دو لانود، عندي هاد لا دومي ايكواسيون 2 سي ال موان عطاني سي ال 2 ان غاز بيان سور بلس 2 الكترون. شو الكاتود؟ بخي دو لا كاتود قال لك لاباريسيون دان غاز سي. هنا عندي في هاد لا دومي ايكواسيون سوليد ان ا صوديوم وهذا غاز. دونك شكون هي لا رياكسيون اللي غتوقع؟ هي الزوجه وغاز اش 2 اللي وحديته فرقعه، يعني كي سميتو تسمعوا انه يطرطق ملي كتقرب له واحد لا فلام عند تقريبي لها. دونك بخي دو لا كاتود عندي une deuxième équation هي H2O plus un électron غادي تعطيني هذه 1 demi H2 plus HO moins. On va équilibrer les deux demi-équations. هنا عندك 2 électrons، هنا عندك 1 électron. المضاعف المشترك أصغر نتاع جوج وواحد شكون هو جوج. On va multiplier هنايا par 2 ياك، ونجمع لي دو دومي ايكواسيون باش نحصل على المعادله الحاصله. شكون هي المعادله الحاصله؟ 2 سي ال موان اكو بلس 2 H2O ليكيد ياك، كتعطيني سيفون رياكسيون توتال سي ال 2 اللي هو ان غاز بلس جوج في ان دومي تعطيك H2 هنايا ان غاز بلس 2 HO موان. دونك هذه ليكواسيون بيلون ديال التحليل الكهربائي التفاعل الكلي لمعادله التحليل لهذا التفاعل ديال التحليل الكهربائي لكلورور الصوديوم. دونك هنايا خصنا نعرفو كخلاصه، خص اللي بيعرف بلي الانود اكسده بجوارها اكسده الكترود اللي كيوقع حداه. دونك الانود الكترود اللي كيوقع حداه اكسده، وهذا الانود مرتبط بالقطب الموجب للمولد. دونك ملي كيعطيوك لي كوبل ديما حط لي كوبل حداك واختار شكون هما بعدا لي رياكتيف دوك لي كوبل. ملي كتعرف لي رياكتيف كتعرف اش من رياكسيون كيدخل فيها، واش اكسده ولا اختزال. ديما من يعطيوك اون رياكسيون ديكتروليز حط لي كوبل. شكون هما لي رياكتيف اللي عندك في الاول. دونك من كتعرف لي رياكتيف كتعرف شكون غادي يتفاعل. دونك كتعرف اش من جونغ دو رياكسيون عندك، واش اوكسيداسيون ولا ريدكسيون، كتعرف واش حدا الانود ولا الكاتود. دونك انطلاقا من معطيات التمرين كتعرف واش عندك شكون هما لي رياكسيون بريبونديرونت اللي غادي يوقعوا، التفاعلات التي تحدث اكزاكتومون جوار الالكترودين. كتختار دو رياكسيون دو دومي ايكواسيون كتجمعهم كتعطيك ليكواسيون بيلون دو ليلكتروليز. دونك عندنا هنايا في هذا لو ديرني باراغراف اللي باقينا في هذا الدرس هذا اللي غادي نديرو فيه دراسه كميه، اون ايتود اللي هي كونتيتاتيف ديال هاد الالكتروليز اللي هضرنا عليه في هذا الدرس هذا، هاد المعادلات هادو. دونك شنو غنديرو؟ دونك سنعتبر دونك يشتغل المولد خلال المده ديالتا تي، c'est-à-dire le fonctionnement ديال هاد لو جينيراتور durant واحد لا ديوري اللي هي دلتا تي ايكال 30 مينوت، durant laquelle il a débité واحد لو كورون الكتريك اي ايكال 3 امبير، يعني التيار الكهربائي اللي عطاه لنا هو 3 امبير. السؤال هو اوجد حجم سي ال 2 المتكون خلال هذه المده. يعني قال لك حسب لنا واحد الحجم، ومن كيقول لك الحجم ولا كميه الماده ولا التركيز هادو كاملين مرتبطين بكميه الماده. دونك هذاك علاش هنا نهضروا على دراسه كميه لهذا التفاعل هذا، حيت غادي نقلبوا على كميه الماده، ومن كتقلب على كميه الماده كتلقى الحجم. دونك اشاك فوا يكون عندك سؤال لقى الحجم ولا التركيز
ولا الكتله، ديما نروح نتقلب على كميه الماده. ومن نجيب انت كميه الماده ديال هاد سي ال 2 غتجيبها من الجدول الوصفي. الجدول الوصفي كيعطينا فكره على تطور كميه الماده ديال المتفاعلات والنواتج خلال واحد التفاعل. دونك كميه الماده عطانا جدول وصفي باسكو هو اللي كيوصف لينا وشنو تطور كميه الماده ديال المتفاعلات والنواتج خلال واحد التفاعل كيميائي. دونك هنا عندك سي ال موان، دونك كنديرو جدول وصفي المعادله الحاصله. يلفو ميو الله يرضي عليكم ديما قلبوا على المعادله الحاصله وديروها جدول وصفي. خطيكم هذاك انصاف معادله ولا مش معادله حاصله نديرها جدول وصفي باش نيفيدي كاع لي بروبليم ونلقى عندي كلشي اي حاجه احتاجيتها غادي نلقاها عندي هنا. دونك هنا عندي سي ال موان اللي كان عندنا في الاول اللي هو محلول كلورور الصوديوم. دونك عندنا التركيز ديال المحلول هو سي، حجم المحلول هو في، دونك كميه الماده ديال سي ال موان هي سي فور في. الماء اون اكسي عندك سي ال 2 على انستون انيسيال زيرو، هنا اش 2 زيرو وهذا زيرو. خلال تفاعل كميه الماده المتفاعله تنقص، هذا غادي ينقص ب 2 اكس معامل اون اكسي وافير، هنا اكس وهنا اكس وهنا 2 اكس. في نهايه التفاعل دونك سي فور في موان 2 اكس فينال اون اكسي ديما الماء وافير هنايا. علاش وافير؟ باسكو اون بارل دون سوليسيون، عندنا محلول مائي بيان سور. هنا اكس فينال وهنا اكس فينال وهنايا 2 اكس فينال. هذا التفاعل، الجدول الوصفي ديال التفاعل. اذا قلنا من كدير الجدول الوصفي ديال التفاعل ما تنساش واحد الحاجه تضيفها، هي وشنو هي كميه ماده الالكترونات المتبادله، لا كونتيتي دو ماتيير des électrons échangés lors de cette réaction بين l'oxydant و le réducteur. لا كونتيتي دو ماتيير ايشونجي باش نلقاها لي دو دومي ايكواسيون. شحال عندك من الكترون؟ 2 الكترون 2 الكترون، دونك كميه الماده المتبادله هي 2 اكس. دونك منساوش هادي لا كونتيتي دو ماتيير ايشونجي، كميه الماده المتبادله ديال الالكترونات، كميه ماده الالكترونات المتبادله. كونتيتي دو ماتيير ديز الكترون ايشونجي، كميه ماده الالكترونات المتبادله ان الكترون ايكال 2 اكس. دونك غادي نمشي نجاوب على السؤال ديالي. السؤال ديالي هو لقى لنا الحجم. قلنا حنا ملي يقول لك لقى الحجم نقلبوا على كميه الماده، غنمشي للجدول الوصفي منو نجيب كميه الماده. وشنو هي كميه الماده حسب الجدول الوصفي ديال سي ال 2؟ انطلاقا من الجدول الوصفي ها سي ال 2 كميه الماده ديالو بدايه زيرو خلال تفاعل اكس، نهايه تفاعل اكس فينال، دونك اكس فينال هادي جبناها من الجدول الوصفي. وكنعرفوا باللي كميه الماده سي ال 2 هي حجم الغاز، بما ان هذا غاز الحجم ديال سي ال 2 على الحجم المولي. دونك انطلاقا من العلاقتين بجوج في سي ال 2 سور في ام كتساوي لي اكس فينال ياك. دونك في سي ال 2 سور 4 دونك في سي ال 2 ايكال اكس فينال فور في ام. دونك شنو هو السؤال المطروح دابا؟ السؤال المطروح هو قلب الناتج على اكس فينال. الا بغينا نحسبوا اكس فينال، دونك اكس فينال من غادي نجيبها؟ اكس فينال عندها علاقه مع كميه ماده الالكترونات المتبادله. كميه الماده المتبادله في الحاله هي 2 اكس فينال، وكميه الماده الالكترونات عندها علاقه مع لو كورون الكتريك. دونك غادي نجيبها لو كورون الكتريك. دونك نعلم ان اي لو كورون الكتريك كيساوي كميه ماده الالكترونات المتبادله و اف لو نومبر دو فاراداي على دلتا تي. دونك ان الكترون غادي تساوي لنا اي فوا دلتا تي مقسومه على اف، و ان الكترون هي 2 اكس فينال في النهايه، يعني اي فوا دلتا تي مقسومه على اف. دونك هاد الجوج نهودوها على تحت، سيتادير اكس فينال ايكال اي فوا دلتا تي على جوج اف. دونك حنا لقينا اكس فينال، نرجعوا للعلاقه ديالنا هادي، وبالتالي دونك l'expression ديال في سي ال 2 في دو سي ال 2 ايكال نعوض اكس فينال اي فوا دلتا تي فوا في ام سور جوج اف. دونك اي عندنا دلتا تي عندنا في ام الحجم المولي، اف عندنا ثابته، وغادي نلقى الحجم ديال سي ال 2 المتكون. دونك هذا مثال ديال دراسه كميه لهذا التحليل الكهربائي، حيث حددنا حجم سي ال 2 المتكون. ممكن انه نحسبوا حجم اش 2 المتكون، ممكن انه نحسبوا التركيز ديال سي ال في الحاله النهائيه. دونك اشاك فوا اون فو دومون ديتيرميني تركيز كتله حجم، قلبوا لنا على كميه الماده نتاع الوصفي. دونك هنا نهايه الدرس بواحد التطبيق. دونك كنشكرك.